السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشغل ايه بغرزتنا النهاردة؟ نقدر نشغل بيها شال مستطيل او كوفية او بلوزة او كارديجان، تعملي منها بطانية بيبي او مفرش سرير، وتقدري تعملي منها اي حاجة انت حباها، طاقية، بوت، اي حاجة انت حباها من غرزتنا النهاردة سهلة وبسيطة، وان شاء الله تكون سهلة وبسيطة عليكم. بستخدم فيها سلسلة وغرزة الحشو وغرزة النصف عمود. عدد سلاسل البداية بتكون مضاعفات رقم 2، بتفضلي تضاعفي رقم 2 2 2 2 2، وفي النهاية بتزودي سلسلتين كمان على المضاعفات. بنستخدم فيها اكتر من لون، مش بتكون مميزة جدا في لون واحد، لكن بتكون حلوة قوي وبارزة وجميلة باكتر من لون. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفينه، مع ابرة رقم 3.5 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اشتغل مجموعة سلاسل من مضاعفات رقم 2. هسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. في البداية عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2، ارجع 1 2 1 2 1 2، وهكذا لغاية ما بوصل لمساحة كافية للشغل اللي انا محتاجة اشتغل. في النهاية بعد ما عملت مضاعفات رقم 2 معايا 24، هزود 1 2، هسيب منهم واحدة واروح لرقم 2. معايا حلقة على الإبرة، بدخل في الحلقة الخلفية للغرزة رقم 2، اسحب الخيط واخرج. معايا كده حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. هاخد سلسلة، هسيب تحتها فراغ، انا ده الفراغ الاخير اللي اشتغلت فيه، هسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده، اشغل غرزة حشو. سلسلة، هسيب تحتها فراغ واشغل غرزة حشو في الفراغ اللي بعده، وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. في نهاية السطر معانا بعد ما اشتغلت حشو سلسلة، هروح لآخر غرزة اشتغلها وفي نفس الوقت اغير للون الجديد. هدخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين، هسيب بقى اللون الابيض وابتدي اجيب اللون الجديد، هسيب منه مسافة واقفله عقدة بداية، واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة. هقفل المكان ده بس بسلسلة كده، وهعتبرها مجرد بس التقفيل عندي. وبعد كده ابتدي ارتفع 1 2 سلسلة، وبعتبرهم غرزة نصف عمود. هروح لاول فراغ عندي. انا طبعا فوق الفراغ الاول اللي هي الحشو الاخيره اشتغلت السلسلتين، وطبعا السلسله اللي قفلنا بيها دي مش هعتبرها ارتفاع يا بنات، هعتبر بس السلسلتين اللي بعدها هما النصف عمود. واروح للمكان اللي فيه السلسله تحت واشتغل فيه 2 نصف عمود. ازاي بشتغل غرزه النصف عمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف كده لفه، ادخل فراغي فوق السلسله، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج منهم هما التلاتة. بقى كده 1 2، بشتغل 2 غرزة نصف عمود عندي في نفس الفراغ اللي فيه السلسلة. غرزة الحشو مش هشتغل فوقيها ومش هاخد اي سلاسل من فوق، هسيب غرزة الحشو والف الخيط على الابرة، بسيب الفراغ ده وبروح فوق السلسلة، ادخل اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم. 1 2 في نفس الفراغ، هلف الخيط على الابرة، بسيب الحشو فوق السلسلة، بشتغل 2 نصف عمود. 1 2، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر فوق غرزة الحشو الأخيرة بشتغل غرزة نصف عمود واحدة. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بعد آخر 2 غرزة نصف عمود في السلسلة الأخيرة، آخر فراغ بشتغل فيه غرزة نصف عمود واحدة بالشكل ده. معايا 3 حلقات، هسيب بقى اللون ده وابتدي اجيب اللون الجديد واقفل عقدة بداية، واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الإبرة. هبتدي بس هقفل بسلسلة وهرتفع سلسلة بس ارتفاع غرزة الحشو، وابتدي في اول فراغ هو اشغل غرزة حشو واحدة وسلسلة، هسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو، سلسلة، هسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين، سلسلة، بسيب فراغ وبروح اشتغل غرزة حشو، وهكذا سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بعد ما اخدت غرزة حشو باخد سلسلة، بسيب تحتها فراغ، وفي اخر فراغ عندي هنا عند السلسلة الاخيرة بدخل واشغل، بس باخد منها ضلعين يا بنات، غرزة حشو اخيرة. ببتدي بقى اسيب اللون ده وباخد تاني اسحب، بقى ابتدي اسحب اول لون من اول وجديد، هو موجود عندي في نفس الاتجاه لو خدنا بالنا.
وبسحب من الحلقة دي بالشكل ده. هقفل بحلقة والف الشغل بتاعي وارتفع سلسلتين، واحد اتنين، او بكتفي بالسلسلتين بس زي ما احنا شايفين الحلقة اللي قفلت بيها والسلسلة اللي بعدها، وبعتبرهم ارتفاع لغرزة نصف عمود، وبعتبرهم غرزة نصف عمود. بعد ما اشتغلت اول نصف عمود هبتدي هنا اعمل ايه، هلف الخيط على الابرة وفوق السلسلة خلاص اللي جاية دي هبتدي اشتغل 2 نصف عمود، 1 2، ارجع الف الخيط على الابرة بسيب غرزة الحشو فوق السلسلة اللي بعدها بشتغل 2 نصف عمود، 1 2، الف الخيط على الابرة بسيب الحشو فوق السلسلة 2 نصف عمود، 1 2، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بنفس الطريقة هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين قد ايه شكل غرزتنا بيكون جميل ومميز، ان احنا في سطر بنشتغل بنصف عمود والسطر التاني بنشتغل حشو سلسلة حشو سلسلة، بتدينا التدخل الجميل دوت والمزيج الحلو قوي من الالوان ده. عندي هنا بعد ما اشتغلت اخر غرزة غرزتين نصف عمود فوق السلسلة، في اخر غرزة حشو تحت بشتغل غرزة نصف عمود. هسيب بقى اللون اللي هو الابيض وابتدي اسحب اللون اللبني تاني من الثلاث حلقات اللي هم عندي في الاخر هنا في اخر السطر. هقفل كده بسلسلة وارتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وبعد كده ببتدي اشتغل اول غرزة فوقيها غرزة حشو واخد سلسلة، هسيب فراغ والفراغ اللي بعده غرزة حشو، سلسلة، بسيب فراغ وغرزة حشو، وهكذا حتى نهاية السطر. وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر اهو غرزة حشو سلسلة بسيب فراغ تحتها، واخر فراغ جاي بيكون جاي بكيرف مايل يا بنات، ما ننساش رقمه خالص. اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، ببتدي بقى اسيب الخيط لما اسحب الحلقة ايه عندي على الابرة، وفي النهاية بسحب الخيط الجديد اللي على الخط معايا من الحلقتين دول، برتفع 1 2 والف شغل الناحية التانية، او برتفع 3 سلاسل لاني بعتبر اول غرزة طبقة اول سلسلة هي اللي انا قفلت بيها المكان. هدخل هنا اول فراغ خلاص مش بشتغل فيه لاني بعتبر ان انا السلسلتين دول هما ايه غرزة النصف عمود الاولى. هروح بقى للسلسلة اللي تحت عندي دي واشتغل 2 نصف عمود، 1 2. ما باخدش سلاسل في سطر النصف عمود يا بنات، سطر الحشو بس هو اللي بيكون حشو سلسلة، اما في سطر النصف عمود بشتغل في الفراغ اللي في السلسلة 2 نصف عمود وبسيب الحشو فوق السلسلة بس بشتغل 1 2، وبكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية شغلي بنفس الطريقة. زي ما احنا شايفين قد ايه غرزة سهلة وبسيطة ونقدر نعمل منها حاجات كتير جدا مميزة وجميلة. دي كانت غرزتي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.